اهم عمله ربنا بيديها لنا هي الوقت. اغلى منها مفيش يا باشا. تمام. اغلى حاجه ربنا بيديها لنا الوقت. وعلى عكس بعض الناس ما فاهمه ان مش اهم حاجه ربنا بيديها لنا عشان الفلوس. فاهم قصدي؟ يعني اقول لك حاجه، انت مش شغال عشان الفلوس. فاهمني ازاي؟ هسالك سؤال، هو انت يا معلم باشا شغال علشان خاطر تعمل فلوس؟ ولما تعمل الفلوس دي انت هتعمل بيها ايه؟ كل اللي انت هتعمله لما تعمل الفلوس دي ان انت بتشتري وقت او بتشتري طاقه. يعني سعادتك لما يبقى معاك فلوس حلوه فانت عايز توفر لاولادك عيشه احسن، او توفر لاولادك دخل احسن، او عايز توصل نفسك ان انت تبقى مش محتاج تشتغل، او مش محتاج ان انت تتعب كتير. فاهمني؟ فصدقني لا انا ولا انت ولا اي حد يا باشا ماشي على الارض دي بيشتغل عشان خاطر الفلوس.